السلام عليكم البنات، ça va؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد la vidéo هادي تلقاكم في احسن الظروف والاحوال. وكيف العادة كيف ديما كنرحب بكم جميع في قناتي، قناة انا مشان وصفات واراء تجميليه. كنرحب بالناس اللي مشتركين معايا من قبل في القناه، وكنرحب حتى بالبنات الجداد اللي كيلتحقوا بالقناة لاول مره، وتنقول لهم علاش لا حتى نتوما تشتركوا معنا وتفعلوا زر الجرس باش تبقاو توصلوا باي جديد ان شاء الله. Alors البنات، اليوم بغيت نشارك معكم هاد السيروم وهاد الكريم ديال la marque نيفيا، هاد la gamme هادي اللي فيها هاد المكون اللي كتشوفوا مكتوب هنايا Luminous 630، اللي غادي نهضر لكم عليه بالتفصيل في هاد la vidéo هادي. هاد la gamme هادي اللي مخرجينها خصيصا الناس اللي عندهم البقع الداكنة والكلاف الى غير ذلك. هادي كتبقى gamme ديال تفتيح البشره. فإلا كنتو حتى نتوما بغيتو تاخذوهم، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش نتعرفوا على الثمن وعلى المكونات الى غير ذلك، وندوي لكم على تجربتي مع هاد la crème هادي وهاد le sérum، كيف كانت تجربتي معاهم. هما البنات الاشاره، هاد la gamme هادي راه فيها كريم النهار وفيها كريم الليل وفيها le sérum. انا عندي غير كريم النهار، كريم الليل وعندي le sérum. كريم النهار ما خديتوش، قلت حتى نشوف كيفاش غتكون تجربتي مع هاد الجوج هادو، وعاد من بعد الى عجبوني ناخذ كريم النهار، لان مازال عندي كريمات ديال النهار في ماركات اخرى. Alors البنات، كيف كنعرفوا، مع التقدم في العمر كتخضع البشرة ديالنا لتغيرات مختلفه، بما في ذلك ظهور البقع الداكنه، وهذا الشيء بسبب النشاط المفرط للخلايا الصبغيه نتيجة التعرض الزائد للشمس على مر السنين. ومع التقدم في السن كتولي آلية الدفاع الطبيعية للبشرة ديالنا اقل كفاءه، وهذا الشيء اللي كيخليها اكثر عرضه للبقع الداكنة والتصبغات. فالبنات، من الضروري نعاونوا بسيرومات وكريمات اللي تساعدنا في التخفيف من هاد البقع الداكنه. فانا اختاريت نجرب هاد la gamme هادي بحكم انها gamme ديال une marque اللي معروفه، نيفيا، وشكروها لي الناس، فاختاريت باش نجربها. كيف قلت لكم، فيها هذا المكون هذا، المكون الرئيسي هو Luminous 630، Luminous 630، الحاصل على براءة اختراع. هذا المكون هذا المبتكر اللي اثبت الفعالية ديالو في تخفيف البقع الداكنة من العمق، وكيمنع ظهورها مرة اخرى عند الاستخدام المنتظم. كينظم انتاج الميلانين، وبالتالي كيفتح البشرة وكيعطيها واحد الاشراقه وكيمنحها ملمس اللي ناعم مع المداومه. ايضا كاينين مكونات اخرى في هاد la crème هادي وفي هاد السيروم اللي غادي ندوي لكم عليهم بالتفصيل في هاد la vidéo هادي، فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. انا البنات عندي كيف قلت لكم كريم الليل وعندي le sérum. كريم النهار مازال ما خديتوش، قلت حتى نجرب. وفي الصراحة البنات، فاش جربت عجبوني بزاف هاد الكريم وهاد le sérum، كيعطيو نتائج اللي هي هائلة في تفتيح البشره. فالبنات اللي كيبغيو شي كريمات اللي باش يفتحوا البشرة او لا سيرومات، فهادو من ضمن المنتجات اللي كاينين دابا حاليا في السوق اللي كيعطيو نتائج زوينه، بحكم هذا المكون اللي ذكرت لكم Luminous 630، وفيهم ايضا l'acide hyaluronique على شكل هيالورونات الصوديوم، اللي هي شكل من اشكال حمض الهيالورونيك اللي كيحارب التجاعيد وكيقلل الخطوط الدقيقة وكيعاود يملأ لنا البشرة ديالنا. فهادو هما جوج ديال المكونات اللي رئيسية في هاد la gamme هادي. فيها Luminous 630 و هيالورونات الصوديوم، كيف كتشوفوا مكتوب هنايا deux fois acide hyaluronique، فيها كمية مضاعفه ديال l'acide hyaluronique. فالبنات، au lieu تاخذوا سيروم او la crème اللي فيه l'acide hyaluronique بوحدو، تاخذوا crème anti-taches بوحدو، تاخذوا crème hydratante بوحدو، فهادو كيجمعوا لينا هادشي كامل. هاد الكريم وهاد السيروم كيعطيو ترطيب، كيفتحوا لون البشره، كيقضيو على الكلف، التصبغات، البقع الداكنة الى غير ذلك، وايضا كيحاربوا لينا التجاعيد. انا علاش خديتهم بجوج؟ لان البنات السيروم هو منتج ذو تركيز عالي من المكونات الفعالة، وعاده ما تيكون القاعدة ديالو مائيه، داكشي علاش كتمتصوا البشرة ديالنا بسرعة. هادشي اللي كيساعد على توصيل المكونات النشطه بفعاليه الى الطبقات العميقة ديال البشرة، اي كيتغلغل في البشرة، كيوصل للاعماق ديالها. داكشي علاش كيعطي نتائج اللي هي رائعة. كيبقى السيروم كيبقى هو number 1 في القضاء على التصبغات، وكنعاونوا ب la crème، لان الكريم كيكون منتج كيحتوي على طبقه، كيحتوي على عفوا على قاعدة زيتيه، وعاده كيكون اثقل من السيروم باش كيرطب البشرة وكيحميها وكيغذيها ايضا، اي كيمنحها ترطيب اضافي. donc الا درناهم بجوج بيهم في وقت متزامن كنحصلوا على افضل النتائج. voilà البنات، donc ضروري نديرو السيروم لانه هو اللي تيعطينا نتائج زوينة، وكنعاونوا ب la crème. كريم الليل كيكون كيعطي ترطيب عالي باش البشرة ديالنا وحنا ناعسين بالليل كترطب، فاش كنفيقوا الصباح كنلقاو نتائج اللي هي زوينة عن تجربه شخصية. voilà البنات، من ضمن المكونات ايضا الا قريتو هنايا في السيروم غادي تلقاو tapioca starch، ها هي كتبان لكم هنايا، هي بالعربية نشا التابيوكا اللي كتستخرج من واحد النبتة سميتها كاسافا، اللي كيساهم حتى هو في استقرار المستحلبات وكيساعد في توصيل المكونات النشطه للجلد ديالنا. وكاين ايضا من ضمن المكونات butylene glycol المعروف بالقوة المرطبه ديالو، هو مرطب مشتق بشكل طبيعي من بعض انواع السكريات، كنلقاوه في مستحضرات التجميل. Donc هاد المكونات هادو اللي ذكرنا مكونات اللي كترطب البشره، هيالورونات الصوديوم كتحارب التجاعيد، ليمينوس 630 كيخلصنا من البقع الداكنة وكيعطي واحد التفتيح مع الوقت كيف كاتبين هنايا فيه réduit tous les types de taches brunes en 2 semaines et prévient leur réapparition. Donc من السيمانة الثانية كيعطينا نتائج اللي هي زوينة وكيمنع ظهور البقع الداكنة من جديد. donc من السيمانة الثانية كيبدا كيعطي واحد النتيجه، كيبان لكم الفرق، ولكن الى داومتوا عليه فكتكملوا غير شهرين من نهار بديتوه كيبان لكم فرق كبير، كيقضي على البقع الداكنة وكيولي الوجه زوين. voilà البنات، التركيبة ديال la crème، السيروم دوينا عليه تيكون مائي، donc تيكون خفيف، كتمتصو البشرة بسهولة باش كيوصل الاعماق ديالها. mais التركيبة ديال la crème هي اللي غادي ندويو عليها، لان التركيبة ديال les crèmes عادة كاينين les crèmes اللي كتكون la texture ديالهم ثقيله، كاين اللي خفيفه. هذا من ضمن الكريمات اللي التركيبة ديالو خفيفه، كتمتصها البشرة بكل سهولة وكيعطي واحد الترطيب اللي هو زوين وكيبقى مده طويله، كيصلح لجميع انواع البشرة. عن تجربه شخصية هاد la crème هادي وهاد le sérum الا درتوهم بجوج بيهم فكيعطيو نتائج اللي هي زوينه. انا كنديرهم دابا علين شهرين دابا وانا كندير فيهم. بصراحة البنات كاينه نتيجة اللي هي زوينه، كاين فرق، les taches نقصوا شي شويه. donc كنصحكم بهم لانهم غادي ينفعوكم au lieu تشريو كيف قلت لكم كريم مرطب، كريم تفتيح، كريم ضد التجاعيد، فهادو جامعين هادشي كامل. انا البنات خديتهم من جوميا في la fin d'année، كانت promotion، خديت la crème ب 94 درهم، دابا حاليا دخلت كنلقاه داير 184 درهم. le sérum خديته ب 110 دراهم ودابا كنلقاه 177 درهم. انا غير تصادفت معاهم promotion، والثمن راه كيختلف على حسب منين خديتو المنتج، واش من le site، واش من ال parfumerie، واش من ال parapharmacie. donc الثمن كيبقى كيختلف من جهة الاخرى. Voilà البنات، كنظن هادو كل التفاصيل على هاد la crème هادي وهاد السيروم. كيف قلت لكم البنات راه فيهم مكونات اخرى غير ما ذكرناهمش باش ما نطولوش الفيديو بزاف، ذكرت لكم غير المكونات اللي زوينين اللي في هاد la crème، واهم جوج مكونات هما ليمينوس 630 و l'acide hyaluronique. Voilà البنات، كانت هذه هي la vidéo ديال اليوم، كنتمنى نكون فدتكم، والى عجبتكم la vidéo ما تنساونيش من les likes. والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلام عليكم.